يا لكن بيقولوا عليك استاذ فريد، دايما يقولوا فريد شوقي ده بطل بطل الشعب كده، بطل الناس اللي الغلابه اللي بجلاليب، اه واللي ما عندهمش عربيات ولا سيارات. ها، أيوة. معروف عنك كده أيوة. يعني انك انت بتمثل البيئة. البيئه دي او الفئه دي. أيوة. والى حد ما يعني ما اعرفش، يمكن شكلك الشكل تكوينك الفيزيك بتاعي اولا ابن بلد. ابن بلد. احيانا الادوار اللي بلبسها اذا كانت جلابيه بلدي او بتاع. وبعدين بقى في حاجه نقطه كمان احب اقولها، ان في مثل زملائنا او في السينما عموما يجي مثل دور ميكانيسيان تلاقيه لابس كرافته مش عارف ايه وبتاع، يعني ما بتقمصش الدور بطبيعته سواء في اللبس وفي الالقاء. يعني تلاقيه نجار وبيتكلم زي ابن الزوات. يعني وضربت مثل بقول لك الاستاذ زكي رستم اشتغل معايا معظم افلامي. في الشك ده ابن باشا وراجل عاش في ارستقراطيه تمام، معظم ادواره بلدي. ازاي عملها الا انه تقمص هذه الشخصيه وعاش فيها. من ناحيه اللبس مره وقف الاستوديو يوم ليه؟ في فيلم رصيف نمره 5 ده بالذات اللي شفناه دلوقتي، الجلابيه البلدي بتاعته. احنا عندنا نوعين من الجلاليب البلدي زي هنا زي العادي. الجلابيه البلدي لازم الفتحه تبقى لغايه هنا. الجلابيه الاسكندراني الفتحه لغايه هنا. فجابوا له جلابيه بلدي هنا وهو بيعمل دور اسكندراني. فبص في المرايه قال لي لازم الفتحه تكون هنا. يا استاذ زكي ما حدش هياخد باله من الحكايه دي. قال انا اسكندراني، الجلابيه مش اسكندراني. ازاي مثلا؟ راح قلع الجلابيه ومشي. مظبوط، مش مقتنع ان جلابيته اسكندراني. فبالك الممثل او الممثله اللي بتشتغل دور خدامه وعامله شعرها عند الكوافير، اقتنع بيها ازاي؟ عامله خدامه وفاتحه فستان كده، ما اقتنعش برضه. الحقيقة هو ده ملاحظ عندنا في الأفلام قوي، إنه الممثل بيبقى شايف نفسه أكتر ما هو شايف اللي حصل لابوه في يوم من الايام. قضيت الليله دي في سجن استئناف، وجاء كل الابهات اولادهم تاخدنا الصبح، ووالدي بصني بصه كده، كانت بصته ليا فهمتها. قال لي احنا مالنا ومال المظاهرات، ممكن تخدم بلدك من خلال عملك. قال لي انا كنت صديق محمود اسماعيل وكل السبعه اللي اتسنوا وانا صديقهم، لكن يمكن كنت بعمل في الخفاء، اقول شعر، اكتب خطبه، اتكلم في الجمعيات بطريقتي، بالخطابه بتاعتي، بالشعر بتاعي. فانت ممكن من خلال فنك تخدم القضيه الوطنيه. انا اخترت التمثيل واستطيع ان اعبر عن وطنيتي من خلال عملي ومن خلال فني ومن خلال تمثيلي. كان والدي رحمه الله كان عضو في حزب الوفد. حزب الوفد من أكبر أحزاب مصر قبل الثورة، وما زال الآن هناك حزب الوفد يرأسه الآن فؤاد باشا سراج الدين. لكن والدي كان في حزب الوفد، وكان خطيبا مفوها في حزب الوفد. وحينما كان سعد باشا زغلول رئيس حزب الوفد ورئيس الوزراء في ذلك الوقت، أنا لم أشترك سياسيا طيلة حياتي، ولم أهتم بالأحزاب، لأن كان كل همي وشاغلي الشاغل الفن والتمثيل. وكان والدي رحمه الله أستاذي الأول، لأنه كان يخطب ويكتب الشعر، فأول من بذر في البذرة الفنية كان والدي في ذلك العهد، رغم أنه كان التمثيل عاديين. عمرنا ما حد حط مليون، انما كان السبب. فمن هنا حصلت هجره، وانا كراجل بحب عملي اضطربت في بيروت فعلا. رحت بيروت واشتغلت كذا فيلم مع السيده صباح والزملاء هناك. وبعدين وانا قاعد في بيروت اتصل بي مخرج تركي اسمه هولكي سانر، اذكر بيتكلم انجليزي، وقال لي انا عاوز اشوفك. فاتقابلنا في الاوتيل. ايه فكرته؟ ان الفيلم التركي محدود في تركيا بس، ويا دوبك قبرص والمانيا، لان في تراكوة بيهاجروا المانيا. عاوز يخرج للشرق الاوسط، الميدل ايست. فقالوا له مفيش غير فريد شوقي هو اللي يعني تجيب اي بنت معاه تركيه هينتشر الفيلم التركي في الشرق الاوسط.
وفعلا اتفقنا، وكان اتفاق مادي كويس جدا، ورحت تركيا لاول مره، وعملت في اول فيلم كان اسمه عثمان الجبار، اللي خدت فيه جايزه التفاحه الذهبيه على 35 دوله، مهرجان اسمه انطاليا. طبعا لما رحت تركيا ما كنتش معروف خالص يعني عندهم، انما بعد النجاح ده بالفيلمين 3 بقيت زي ما بمشي هنا في الشارع، ما امشي عندهم في الشوارع بتاعتهم يبتدوا يقولوا فريد. احنا هنا مثلا لما يجي الشاب الصغير يقول لك ابي فريد، هناك يقول لك فريد ابي، يعني يقلب. وجربت بقى الميلودراما عندهم، لان هم غاويين بكا، يعني هم سارقين كل افلامنا بتاعت يوسف بتاع زمان ويقلبوها بالترك. كل الحاجات الميلودراما اللي عملها يوسف بتاع زمان، تمشي تفتح الراديو العربيه مثلا، احس اللازمه الموسيقيه يقول ده ام كلثوم، يروح طالع غنى تركي. يعني في ملحن عندهم ينزل بيروت يجيب الحاجات دي ويروح عامل اغاني تركيه. طيب هالتجربه لماذا لم تستمر؟ والله يعني ما زال، يعني انا لسه المنتج مكلمني الشهر ده على اني اروح في الصيف اعمل معاه حاجه برضه، ان شاء الله، يمكن ان شاء الله. طيب الفيلم المصري اين هو من العالميه؟ ما احنا يعني انا بقول ان صناعه السينما زي ما نسميها صناعه، ما هو في الفيلم الامريكي ده ما نقدرش احنا نطلع العالم ابدا ونبقى كدابين لو طلعنا، لان ابطالنا مش معروفين. يعني نجاح وشهرة، حاجات كتير قوي الإنسان يحلم إنه يحققها. النهاردة وإنت بتكرم بعد ما حققت ده كله، إيه بقى حلمك لبكرة؟ إني أحقق أكتر لمصر من خلال فني، أن أفضل أمثل لغاية آخر رمق في حياتي، أن أفضل السينما المصرية والفن المصري يقدم مشاكلنا ومجتمعنا، لأن إحنا مصر البلد اللي بتصدر الثقافة للعالم العربي. نحن مصدرين ثقافة، لأن احنا حضارة 7000 سنة، احنا عندنا أكاديمية فنون، عندنا فن، عندنا دراسة. كل ده لازم نبقى احنا متمسكين بيه وبنحبه علشان نقول أكتر. يعني أنا بكلمني دلوقتي عاوز أقول أنا حاطط في في مكتبي يمكن سيناريوهات ل3 4 أفلام ومسلسلات وبتاع، حاجات لمدة 10 سنين طبعا بيد ربنا، إنما الأمل، الطموح، الحياة. مظاهرات لأنه كان أعلن وزير خارجية بريطانيا مستر هور إن مصر لا تصلح أن تكون بلد ديمقراطي. إحنا كطلبة في الوقت ده بنشتعل، وكنت أنا يحملوني على أكتافهم، ولأني صوتي جهوري ويسقط هور ابن الطور، تردد الطلبة ورايا الهتافات. لكن من الحاجات اللي فاكرها كويس قوي، ان كنا مثلا انا اقابل ابن عمتي كمال اسماعيل ابن الشهيد محمود اسماعيل اللي حكينا عنه، فاقول له يا كمال هتطلعوا المظاهره امتى؟ نقول له بكره الساعه مثلا كذا. هتمشوا في ميدان التحرير؟ يقول لي فهي عمتي في الحديث بيني وبين ابن عمتي سمعت المظاهرات قايمه امتى. وكان كمال اسماعيل عنده حماس وطني وهو تلميذ في مدرسه الابراهيميه الثانويه. فتعمل ايه؟ عاوزه تقول له يا ابني بلاش مظاهرات، كفايه ابوك راح شهيد، ابوك اتخانق قدامك، ابوك الانجليز ما احناش قدهم، يا ابني اعمل معروف. كان لا يقتنع ابدا. فعملت طريقه غريبه قوي، قالت للشغاله بتاعتنا اديني الملايه اللف. كان زمان الشغالين يلبسوا الملايه اللف، ومشيت اندست وسط الطلبه في المظاهرات. وكمال بيقول يسقط هو زعيم بقى، يسقط هو ابن الطور، وهي شاورت انزل يا ابني يا كمال، انزل يا حبيبي هيقتلوك الانجليز، انا امك يا كمال. انا اتكسف طبعا ان امه في زي شغاله او في زي خدامه، نزل ايه ده وجري. ومن يوميها ما طلعش يعمل مظاهرات، وهي بطريقتها نحت ابنها الوحيد في حياتها. لبناني مثلا مش معروف الا في حدود لبنان، واخده معايا وينطلق معايا هيتعرف بعد فيلم واثنين وثلاثه في البلد العربيه. من هنا بتكبر الصناعه، ومن هنا بنقدر نقول ان هناك وحده فنيه بين البلد العربيه للفن. طب احنا الحقيقه يعني نتمنى لك كل نجاح في الموضوع ده، خاصه وان يعني ناقشنا الموضوع ده في الاسابيع اللي فاتت،
واحترنا قلنا هنتكلم باي لهجه، كل واحد بيتكلم بلهجته. فيا ترى انت مع دريد لحام بتتكلم باي لهجه؟ انا بتكلم باللهجه المصريه وهو بيرد عليك بايه؟ هم بيردوا باللهجه الشاميه. ده بقى لان دول بقى كاركتر، يعني دريد ونهاد يعني كاركتير. انما انا بقى اتكلم في الفيلم العربي ان يجب ان يكون كله باللغه المصريه الصميمه، مش الصميمه، لغه الفيلم العربي، لغه الفيلم المصري. ليه؟ لان احنا سابقين مثلا ب 40 سنه. الشعوب او النكت او اتعرفت من الفيلم. يعني فهمت في لبنان، بقت فهمانه جدا، اي متفرج فاهم الفيلم المصري. سوريا كذلك، دمشق، العراق، كل البلاد دي كده. فزي ما تيجي الافلام الامريكيه اللي هو الفيلم الامريكاني، اما بيعملوا كاركتر ياباني او في اليابان بيتكلموا ياباني، بيتكلموا امريكاني. فخلاص احنا لازم، حتى في افلام اتعملت هنا باللغه اللبنانيه اتدبلشت دلوقتي واتعملت مصري تاني. ليه؟ لان بتاع العراق ما بيفهمش اللغه اللبنانيه لكن فاهم اللغه المصريه، وده بالزمن من 40 سنه بقى نقول عليهم. فلغه الفيلم لازم تبقى مصريه. احنا هنرجع للحب لمده 5 دقائق. ها انا الحكايه دي مش راضي، مش خلاص مسكت معايا، مش قادره انساها. ها ان فريد شوقي وحش الشاشه اللي احنا خدنا عليه انه بيضرب باستمرار، يعترف لنا كده على الملأ ان هو لا في مين تاني من المطربات تحب تسمعهم؟ والله بحب المطربه عندنا بتدينا اللون البلدي، يعني او الحاجات اللي بنحس بيها انها بلدي، لون بلدي مصري، يعني اللي هي شريفه فاضل. يعني زي ما قلت ايه، وحش الغناء ووحش الشاشه، دلوقتي بنت البلد وابن البلد. ايوه. طيب نسمعك يا سيدي شريفه. انسانا فريد شوقي بكل عظمته، ابن البلد، ابن الحلميه. يعني لسه الاستاذ فريد شوقي فاكر الفكهاني وفاكر المكواجي وفاكر كل الناس الحلوين ولاد البلد بتوع الحلميه الجديده. انا فاكر كل حاجه، لان مش عارف كانت عندي ذاكره حتى وانا طفل. كل حاجه بتطبع في ذهني وفي ذاكرتي، بفضل محتفظ بيها. ولذلك ده نفعني لما بقيت ممثل محترف. الشخصيات والنماذج اللي شفتها في حياتي منذ الطفولة بتبقى مطبوعة، ولما بحتاجها في فيلم بلاقيها قدامي. يعني ذاكرتي كانت قوية، وده يمكن لأني أنا كنت وأنا عيل صغير، يعني كان دايما والدي ياخدني المسرح المصري واشوف مسارح واحنا خارجين يسالني شفت ايه، يعني كان مدقق زي الاستاذ وتلميذه، استاذ اللغه العربيه او تلميذه. فكان هو بطبعه فنان، يعني خطيب وشاعر، مش فنان ممثل. ولا كان يعني اول واحد وجهني، يعني 7 سنين وراح اتفرج على الانصفاض. سبق وانا جورج ابيض، نجيب الريحاني، عزيز عيد، الاداب، ومش بتفرج وعيل وطفل، لا، وبمتحن في اللي شفته. يعني يسألني شفت ايه، واذا نسيت حاجة يهددني ان هياخد اختي الجمعة الجاية. فببقى حريص، فلذلك كنت حريص على عجلاتي والفكهاني والنماذج دي كلها اللي شفتها. كانت علاقة الأستاذ فريد شوقي بأبوه شكلها ازاي؟ كان صديقي وحبيبي، والحمد لله ان كان في اللمسة الفنية. سواء كان موظف كبير في الحكومة، رئيس أملاك مصر طول حياته، انما كان صديق. يعني ما اعرفش، كان يمكن عشان البكري اكبر اخواتي، كان يصحبني في كل اجتماعاته. يعني كان زمان يا فاروق، للاسف ما فيش دلوقتي، كان في قاعة يورت اللي هي الامريكيه، الجامعه الامريكيه. ايوه. تلاقي مثل طه حسين هيقول محاضره، ياخدني معاه وانا مش فاهم يعني ايه المحاضره. 8 سنين و9 سنين، مناظره بين توفيق الحكيم ومش عارف العقاد وايه. يعني شفت النماذج دي، شفت الحاجات دي كلها، المسرح، جورج ابيض، كل الحاجات دي شفتها معاه. فكان موجه عظيم، وكان صديق قوي قوي قوي، وكان ينصح حتى لما كبرت وبقيت فنان كبير او حاجات زي دي، كنت احب اخد رايه بقى، بعوضه لانه كان مريض، بعوضه اللي هو مش قادر يعمله دلوقتي.
يعني انا منتج وممثل كبير ويوم ما خدت الوسام من جمال عبد الناصر بعوضه، باجي اقول له لولا الوسام ده ادوني جمال عبد الناصر عشانك انت. يعني بعوض له كل اللي اداهولي، لانه كان يتمتع بالحديث، فكنت بديله كل، يعني ما فيش يوم ما شفتوش ما زرتوش ما قعدتش معاه. قلت له اعمل ايه؟ افكر ازاي؟ انا بعمل يا بابا موضوع مثلا على الاسطى حسن، يقول لي قلت له فاكر النجار اللي كان مثلا فين مش عارف ايه، بس بشركوا معايا ادونا افتعال يعني. عظيم. الاستاذ فريد شوقي كم له من الاخوه والاخوات؟ انا اللي كان الله يرحمه اللواء احمد شوقي، وما زالت ذكراه الى الان. أنا الحمد لله لسه جاي من السعوديه، كنت بعمل عمره، لقيت يا اخي برضه رغم مرور السنين الطويله على وفاته لسه له تلامذه وبيكرموني من اجله هو، يعني مش من اجل فريد شوقي. وليا اخ اسمه ممدوح الله يرحمه، وبنتين 2 ستات، يعني واحده ارمل والثانيه متزوجه وكيل وزاره الثقافه، يعني 5. ونتوقف قليلا عند اللواء المرحوم احمد شوقي، وهو كان توأمك، يعني أيوة. كانت العلاقه بينكم علاقه شديده الالتصاق جدا، وهو معلم. وبرضو على ذكر انك انت كنت في السعوديه، ان اللواء عبد الحليم موسى وزير الداخليه أيوة. اسبق أيوة. وقف وقال انا تلميذ اللواء احمد شوقي وعلمنا. انا عارف كل حاجه. لا برافو عليك. وقف كنا يعني انا بكلمه، كان معايا اللواء وزير الداخليه السابق، وكنت عاوز بالليل ازور الضريح بتاع النبي عليه الصلاه والسلام، فجاب لنا اذن من الامير عبد المجيد ودخلنا، فلقيته نفسه بيتكلم بيقول انا تلميذ اللواء احمد شوقي وبتاع. قلت له انت قده يعني الله يرحمه. قال لي لا، كان محاضر عظيم واستفدنا منه فعلا يعني. هو احمد كان يحب شغله، وانا مؤمن بالنظريه دي يا فاروق. كل انسان بيحب مهنته نبقى ناس تانية خالص وبلد تانية خالص وحياه